بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تتمة الدورة التكوينية في برنامج أوتوكاد. دونك اليوم إن شاء الله غنشوفو واحد لوبسيون اللي كيمنحها لنا برنامج ديال الأوتوكاد، هي لي زاتريبي. دونك غنشوفو شنو هما لي زاتريبي وشنو هما الاستعمالات ديالهم. دونك نمشيو نفتحو برنامج أوتوكاد. دونك بوغ سولا شنو غنديرو، غنمشيو نكريو واحد اون كارتوش باش نابليكيو عليها هاد لي زاتريبي هادو. داكوغ. دونك اليوم ان شاء الله غنشوفو لي زاتريبي بليس لي بلوك. دونك لي بلوك شفناهم في لا سيونس اللي قبل من هادي. دونك اليوم ان شاء الله على لي بلوك غادي نزيدو لي زاتريبي. دونك رابيدمون غادي نمشي نكريو واحد كارتوش، اون كارتوش سامبل. داكوغ. Donc on a 170. Donc on doit copier par exemple 30, 45, 60. Ça marche. ندير واحد لا لين هنا، واحد لا لين. داكور. نمشيو نديرو كوبيي نيمبورط كوا. انا غير باش نبريزونتي لكم لا كوموند. دونك نورمالمون الكارتوش راه كتكون بيان ديتيرميني، كتكون ديجا لي ديمونسيون ديالها ولا لو غاباري ديالها كيكون ديجا مصاوب. دونك نكوبي هذا هنا. دونك غادي يخصوني دوز انكور. باغ اكزومبل هذا هنا سا مارش. اجوستي هذا ما بغيتوش، هادوك نخليهم ماشي مشكل. دونك دابا غنمشي ندير لي تكست ديالي هنايا. تكست ميتشي لاين، عطينا لو تكست هنا. لا هوتور دونك ناخد 3. دونك هنا في الاولى غادي ندير لو كليون. باردون كليون فوالا 2 بوين سا مارش. فوالا بوزيسيونمون نحاول نجيبو لكم باش يبقى ليا بلاصه لاتريبي. نمشيو نديرو ليه كوبيي نحطوه هنا. دونك الدوزيام نديرو افير. ديال لو كليون افيشي لو بيرو. نمشيو ناخدو هاد لو لوغو ديال لوفيس. فوالا هنا. دونك من هنا لهنا. دونك لونغل 0. فوالا نمشيو نكبروه شويه. بليز او موان. داكوغ. ماشي هذا هو المهم عندنا. المهم عندنا هو نعرفو لي زاتريبيسيون. يلا دونك اون كومونس لي زاتريبيسيون. غنمشيو انسيرسيون ديفينير لي زاتريبيسيون. دونك لي زاتريبيسيون هما هاد لي نون اللي غنبقى نعيط عليهم يبقاو يجيوني كوم دي زانفيت وغادي ندخلهم. غادي يجيني لانفيت ديال كليون غندخل كليون، يجيني لانفيت ديال افير ندخل لافير، يجيني لانفيت ديال لافيل غندخل لافيل. Ça marche. Donc d'abord on commence. Premier attribut. Donc غادي نديرو client. بغيتو يبقى يجيني في لانفيت client. Ça marche. Contrôle. Donc هنا milieu centre. La hauteur. Donc درنا tout à l'heure درنا 3 si je me rappelle bien. هنا راه نقدر نمشي نبدل le style de texte اللي بغيت نبدلو. داكوغ. دونك هنا اوكي.
نمشيو نديرو اونتر دو بوين ما بين هاد لو بوين و هاد لو بوين باش يسونطريه ليا في هاد لو ريكتانغل هذا. ensuite à faire la même chose, à faire CTRL A, CTRL A, CTRL C, نجيبو هنا نديرو CTRL V. milieu centre. ok entre هاد لي دو بوين ما بين هاد لو بوين و هاد لو بوين. ensuite ville CTRL A, CTRL C, هنا CTRL V. milieu centre. ok pardon, milieu centre. On ne doit pas prendre d'espace, l'étiquette ne doit pas contenir d'espace. L'espace. ok voilà, entre deux points هذا et هذا. échelle السلم اللي غنخدم به. CTRL A, CTRL C, CTRL V. toujours centre, milieu centre. ok ما بين هاد لي دو بوين ما بين هاد لو بوين و هاد لو بوين. ça marche. dessinateur CTRL A, CTRL C et voilà, CTRL V. toujours milieu et centre. ok ما بين هاد لي دو بوين. دونك هادي جات شويه نقدروا نديبلاسيو هذا. كان خصنا في الاول mais c'est pas grave. Regarde. ensuite la date, les attributs, date, milieu centre. ok entre les deux points ما بين هاد لو بوين وهاد لو بوين. ça marche. ok دونك هنا درنا هاد لي زاتريبيسيون اللي غنبقاو نعمرو هنايا. ليطاب سويفونت غادي نمشي دابا ندير كريي ان بلوك. دونك هذا بغيت نردو ان بلوك. دونك غنمشيو انسيرسيون كريي ان بلوك. دونك غادي نعطيه لو نون كارتوش نسميه كارتوش. ça marche. point de base ناخد هاد لو بوين هذا با غوش باش كنبلاصيه في ليكستريميتي تحت ديال لي فورما اللي عندي. سيليكسيوني لي زوبجي. بغيت هاد لي زوبجي كاملين كارتوش سيليكسيونيت هنا غنعطيه مليمتر. داكوغ غنمشي نقول ليه اوكي. دونك ملي قلت ليه اوكي دابا قال لي عطيني هاد لي زانفورماسيون. لا دات باغ اكزومبل aujourd'hui on est le 23 04 2020. dessinateur votre nom Yassine. échelle par exemple on dit 1 sur 1. la ville Kinitra. ça marche. affaire OFPPT. par exemple affaire plutôt CFMA, centre de l'automobile, et le client c'est l'OFPPT. donc là ok ça marche. donc هنا هاد لي زانفورماسيون هما غنلقاهم تبدلوا ليا هنا OFPPT CFMA كينيترا لا دات ياسين اي ليشي. داكوغ. دونك دابا شنو كيوقع ملي كرييت هاد البلوك هذا افيك هاد لي زاتريبي غادي نمشي انسيريه باغ اكزومبل في structure. fermé ناخدو هاد لو بلان باغ اكزومبل هذا ديفيرون باغ اكزومبل هادي كونترول سي نجيبوها كونترول في هنايا. دونك نمشيو هنا نديرو اون فونيتر باش نابليكيو لي زاتريبي افيك لو بلوك اللي درنا. داكوغ. دونك هادي هي لا ستركتور ديال هاد لو ديسان. نديرو دابا انسيرسيون ديال ان بلوك. عطاتنا كارتوش باغ ديفو. داكوغ. دونك غادي ندير اوكي. لو بوين با دغوات ها فين غادي ينفعنا. دونك غادي نجي نسونطري هنا. عطاني لا دات. دونك لا دات اوني لو 25
05 2020 dessinateur Yassine. D'accord. échelle نشوف l'échelle اللي خدمت به خصني ندخلو هنا. par exemple 1 sur 50 la ville Kenitra affaire CFMA client. par exemple انا خدمت une affaire بواحد لو كليون سي با كليون نديرو affaire client X. pardon هذه غنديروها هنا كليون اكس. داكوغ هنا غنديرو شاربونت في لافير شاربونت ميتاليك. فوالا اوكي. دونك هنا ملي كنجي كنشوف لو كليون اكس افير شاربونت ميتاليك فيل Kenitra, échelle 1 sur 50, dessinateur Yassine, la date 25/5/2020. Voilà, cartouche que تجي une fois كن انسيري داك لو بلوك كنبدا ندخل في هذوك لي زانفورماسيون. دونك هذا هو لا كوموند ديال اليوم اللي هي لي زاتريبيسيون. دونك بيرسونيلمون قليل في كنخدم بها مي سي ان اتو اللي نقدر نحتاجو كيسهل عليا الخدمه. Donc, j'espère que tout est clair. Donc, on se voit la prochaine fois.